مرحبا. كيفكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم عقوبة جديدة. عقوبة مين؟ رجعنا لكم بتنفيذ الحكم. اذا لاحظتوا الفيديو الماضي يلي قبل الغنية لما تحديت ميرنا بتحدي الرقص انا خسرت، والسبب روحوا شوفوا ليش انا خسرت. رابط التحدي حيكون تحت بصندوق الوصف. والعقوبة هي مكياج. بدها تمكيجني، بدها تمكيجني. okay بدها تمكيجني يا جماعة. فقبل ما نبلش المكياج بدي منكم لا تنسوا انه تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، خلونا نوصل لل10,000 مشترك قبل راس السنة. في شغلة، في ضربة كبيرة حتصير بالقناة ان شاء الله حتشوفوها. حنوصل ل10,000 مشترك قبل راس السنة، مع انه ما بقيان كم يوم، بس باذن الله حنوصل. وحطوا لنا like على هذا الفيديو، خلينا نوصل لعدد لايكات كبير. بدي منكم تاخذوا رابط الفيديو او رابط القناة تنشروه بكل مكان. اذا كل واحد فيكم عمل هالحركة اجى من طرفه واحد، فبنرتفع يعني بعد هذا الفيديو 200 300 400 على حسب المشاهدات، تمام؟ فبدي منكم انه تعملوا هالحركة، وما بدي طول بالمقدمة كثير. خلينا نبلش بالعقوبة. خلونا نروح للشارة وبعد الشارة بنبلش بالفيديو. تمام يا جماعة، وهلأ بدنا نبلش بالعقوبة. بدي اسلم وشي لميرنا. بس لا تحطي جوات عيني لأنه نزلتي على الرمش. هلا بقى تطلع هلا؟ ما تطلع. Really, nigga? كملي نشوف كملي. شايفين يا جماعة استسلام كامل. لا هدول ما بيروحوا. على وش؟ وين الوش؟ هون. لا لا تقربي على الشوارب. شو؟ لا تقربي على الشوارب، بدك تحطيها على شواربي؟ لا هون. هذا بينحط هون، شو الجد بهيك؟ يعني هذا صار اسمه تشويه، ما اسمه مكياج يعني. آخر شي. يعني على اساس مكياج مو تشويه. معلش. لا. خلصت. مالك شايف وشك؟ ما بدي اشوف وشي، هلا لك بدي اشوف وشي؟ ولا لك روحي جيبي لي الماي، روحي. يا جماعة مثل ما قلت لكم السبب اني اكلت هالعقوبة بتشوفوه بالفيديو التحدي. ماشي. كثير كبيرة المراية. شو؟ منو هذا؟ لا مو هاي. ماني شايف حالي. من؟ كثير صغيرة المراية. يا سلام يا سلام يا هيك المكياج يا بلد. يا جماعة أنا طلعت بعرف مكياج أكثر من ميرنا على فكرة. لا. شو ما هذا يعني، ما هذا؟ شنو هذا يا؟ المهم يا جماعة عاقبتني، وهذا هو الشكل النهائي اللي ميرنا طلعته. شو رأيكم؟ منيح هيك؟ عجبتكم العقوبة؟ لا أنا بدي أخليك بس. Really؟ تمام يا جماعة تعاقبت، بس ميرنا هيك عقوبة مني، واللي هو أنا وياك بدنا نعمل تحدي. هذا الفيديو بما إنه أنا اللي العقوبة كانت علي، ف كم like بدك هذا الفيديو ليوصل؟ طيب أنا بعطيك إياه 60. لا 60 قليل. بدي هذا الفيديو يوصل لل 250 like. تمام يا جماعة؟ 250 like خلال 5 أيام. 250 like خلال 5 أيام. إذا وصل هذا الفيديو ل 250 like خلال 5 أيام، أنا بدي لبس ميرنا على كيفي ومكياجها على كيفي. يعني بدكم تشوفوا ميرنا ب style كامل على كيفي. بس إذا ما وصل، أنت بتلبسيني على كيفك وبتمكيجيني مرة ثانية على كيفك. انتو قد يا جماعة، بدي من كل واحد فيكم، انت اي حدا عم يشوف الفيديو شايف شو صار فيني، شايفين شو صار فيني، انت وانت شايفين شو صار فيني، اكيد ما بترضوها. بدي منكم تحطوا like، بدنا نوصل هذا الفيديو ل 250 like يا جماعة، تمام؟ دوسوا لايكات، حرقوا ام اللايكات، وهيك هيك خبط ال like بالبوكس، ال like انفق حط like، يعني بدنا نوصل 250 like. واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس خلينا مشان يوصلكم كل جديد، ومشان نقدر نوصل ل 10000 مشترك قبل راس السنة، وان شاء الله هيك هيك واصلين باذن الله. و يا جماعة الفيديو كليب انا صورته لاغنية تخيل، شو تخيل، اغنية هلوسات، وان شاء الله حتطلع اغنية حلوة وحتنزل لما نطبق ال 10000 مشترك، تمام؟ حتقولوا لي انت ما عندك غير 4800، كيف بدنا نوصل ل 10000؟ يعني الاغنية حتطول، فانا بوعدكم ان شاء الله ما راح تطول ال 10000 مشترك. بهمتكم وبهمة الشيء اللي انا عم بعمله ما راح نتاخر ابدا، مزبوط؟ حنجيب ال 10000 مشترك وحنشتغل على 50000 مشان ننتقل لل100 ونستلم درع اليوتيوب ونصمده ورانا بكل التصوير باذن الله. ما في اكثر من هيك. بلا في شغله مهمة ومهمة كثير كمان، بدي منكم تشتركوا بحسابي الانستغرام، تروحوا تعملوا لي follow على الانستغرام. خلونا نرفع حالنا على الانستغرام ونزيد التفاعل مشان تشوفوا يومياتي. انا بنزل يومياتي هنيك على الانستغرام، بنزل stories، بنزل فيديوهات من التيك توك، بنزل فيديوهات حلوة. روحوا تابعوني على الانستغرام، هذا الاسم او الرابط حيكون بصندوق الوصف. وبس هيك دخيل ربكم، بحبكم كثير وبشوفكم بتحدي تاني، لانه الفيديو الجاي حيكون تحدي بيني وبين ميرنا. ولا تنسوا ال 250 like هذا الفيديو مشان لبس ميرنا على كيفي ومكياج على كيفي. او انا اذا ما وصلوا هي اللي بدها تلبسني على كيفها، فاكيد ما بترضوا يصير فيني هيك مرة تانية. اخير ربكم، بحبكم كثير وبشوفكم بفيديو تاني.